حزين يلا ابدا. ايه والله اني مستضيق دون وجهك يا رفيق، كيف اكمل هالطريق يا ثقل حمل الوداع، طالبك لا تروح، خايف النزف الجروح يجبر احساسي ينوح، لا تخليني وحيد، انطفى في الليل نور وانقتل ذاك السرور، وانهدم في الدرب سور، لا تخليني وحيد، والله اني مستضيق دون وجهك يا رفيق، كيف اكمل هالطريق يا ثقل حمل الوداع، طالبك لا تروح، خايف النزف الجروح يجبر احساسي نوح، لا تخليني وحيد. اول واحد يعطيك العافية ما شاء الله، جميل جميل جميل. يا رجال يا رجال والله العظيم برايمكم، انا اشوف برايمكم مسلسل كويتي. ليه مسلسل كويتي؟ موسيقى مسلسل كويتي. ليه؟ شباب بدون فيصل، شباب بدون مقارنات، بدون سواليف زي هذه. طيب صل على رسول الله عشان الوقت باقي دقائق.